حجيلي شو وشوش. عمي مرحبا جيبي جوكي. جوكي يا عم جوكي. عيد وحب هاي الليلة الناس بعيدين، لو انت وياي الليلة عيد بعيدين. عيد وحب هاي الليلة الناس بعيدين، لو انت وياي الليلة العيد بعيدين. وعلي وفاتة وحدنا الحبايب يا غايبين. شايل ورد بإيدي وهنيت الكل، شايل ورد بإيدي وهنيت الكل. يا مجيد منو؟ علمدار؟ لا لا، هذا زازا. عفوا، ممكن مناظرك للحم الباط؟ بس انتوا ما تستحون. اسكت، عيب عليكم، جمعتيهم هنا ترقصون. اسكت، شنو جاي ترقصون انتوا؟ بس هو رقص هنا؟ جمعتيهم ترقصون بهاي القرية؟ اسكت. سكتي وحليت. عيب عليكم، كان السعيد بس. نيو. ايش قلت لكم روحكم؟ جمعتيهم وترقصون هنا؟ هاي القرية ما نرقص فيها، هنا نشتغل تتمرقصون؟ احترم نفسك واحترم الفاظك واعرف شلون تحكي. ليش؟ احنا ما نتمرقص. لا، شو تسوون؟ احنا دا نرقص. شنو؟ هاي. تعال بيتنا. انت اسكت بس. عيب عليكم، عيب ترقصون هنا. شلون ترقصون؟ ايش قلت لكم روحكم؟ جمعتوا يلا بس. لما جيت. يلا اسكت اسكت. يضحك البطيء. مرفوض الرقص، مرفوض بالقرية، ما يصير ترقصون هنا. حبيبي. على من؟ حياتي. على من؟ لوحي. تعالوا بحضني، تعالوا. هذا عبر الشارع. بتحكون وياي لا تلزمين ايدي. لا بس عيب، هو الرقص هنا؟ اكو اماكن خاصة روح نرقص فيها. دقيقة، ثاني الاماكن اللي تقصد بيها الملاهي عزلوا. عزلوا الملاهي، بقت بس الاماميات. لا زعلت عليك، هذا اللي سويتيه غلط، الرقص مو هنا، عيب. هاي ايش فيك انت؟ ترى والله حلوة. لا لا، احنا كلياتنا حلوة. عطية؟ انت شاني؟ لا لا، ويا اخواني. لا تتدخل. ويا اخواني، اخواني ما تم. انا خالدي بطلانة كبوري، ممكن نغسل منها. أنا خالدي ممكن رباطك محتاجين فحم للدرجة. أنا خالدي أنت لابس قاطع أسود وأنت أبيض، حيل ايش قد قديم. أنت أبيض وأسود. ثانيا شعري جاتفر، خلينا الرقم يصير تاكسي. قدرتك سيراميك مال مطبخ. وما دشتاش هاي مجلس. نفنو نفنو بيت. لبدنا لابسة كان سندر الرغم. هاي. زينتي؟ هاي ايش بيك انت حبيبي؟ هذا انا هسه دا اقول لك تعال خلينا نرقص انا وياك. لا لا، مو انا اللي ارقص، صح شفتيهم هم يرقصون بس انا ما ارقص، امي قالت انا ارقص. علاوي علاوي، خلي بالنا بدنا نرقص. رقص يرقص رقص البطاقة ب25. ليش؟ رقصنا من ضمن ال25 و17، يبقى عندك 9. خليني بجيبك. لا، رقص ب 17 يبقى 8. منو ما قال لي؟ بطيخ. رقصت الناس عندنا. بطيخ، اذا انت تريدني ارقص هذول الناس ما يقبلون انا ارقص. لا، لا تجيب دار الناس يقبلون على الخالد يرقص. ارقص. يعني انا ارقص؟ ارقص. جايبك اياهم. يعني انا ارقص؟ ما يقبلون ارقص؟ من عن الخالدي انت حذاءك من صلبة تعطي هوا. ايش قاعد تسوي؟ يعني انا ارقص؟ ارقص؟ راح اقول لكم شغله حكي بيني وبينكم. الموسيقى قام دقناع. الموسيقى تهدئ النفوس، والموسيقى هي غذاء الروح. شنو هي؟ الموسيقى غذاء الروح. فد نص نفر عندي وياها صمونه عوازي. ترقد شيء لبسه. يعني انا ارقص؟ الشباب ما يزعلون. علاوي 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 علاوي، ايش فيك؟ خلص المشي انت زقيت؟ ما كنت سؤال. هسه هبختك المفروض تعطيني هذا الدور.